في ايه؟ مفيش. انت ليه قاسي عليا كده؟ انا مش قاسي ولا حاجه. شيل النضاره اللي على وشك دي، شكلك يفطس من الضحك. ايه المعامله دي؟ تعمليني وكاني مش موجود. ما انت مش موجود. ايه؟ بقالي هنا 5 شهور، خلاص اتخنقت. الموضوع مش بالسهوله دي، الموضوع محتاج وقت. وقت؟ ولما حبيتني من اول يوم شفتني فيه في الشركه، ليه ما احتجتش لوقت؟ ده بقى الايه؟ ما تقول. لا ولا حاجه. فلوس مش كده؟ ما بقتش بتديهم فلوس زي الاول؟ بسبب ايه؟ روح معلش انا اسفه بجد، اضطريت اخد منك المبلغ ده عشان كنت محتاجه حاجات وما كنتش عارفه اجيب فلوس منين ولا اتصرف ازاي. بس بكره هاخد سلفه من الشغل واديهم لك ان شاء الله. ايه يا رانيا اللي انت بتقوليه ده؟ ما عندي شي تاني اقوله. سمعت؟ حرام عليك، حرام تبلشي حياتك بالكذب والتخبيه. هذا شيء كتير بشع، كتير.